يا ساتر، حلوة. Until the day I let you go. Until we say our next حلوة. صارت. ما لا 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 استحي. شنو لا استحي؟ بنيه كالفتاة مثل الانثى، يعني تحكي وياها كلمتين غزل منا حكاية منا حكاية لوز. تقبل بيها. جرب حبيبي. احكي لها شعر تقبل بيها. بس انت سمعها كلمتين حلوات خلاص. احكي لها شعر. روح جرب. اجاك علي ابو فتيان. مساء الخير. اوقف على كل شيء. فدوى لله شلون خلقه؟ كل جمالك ارده خمطه. خمطة؟ اي خمطه. تروح للبطلة براسك احطه. ها الله صح لسانك. بشرني خطها اسيا لو كورك لو اثير. لا بطل راه تحطه. وين تحطه؟ براسي. سويت تحكي؟ ايه. مو انت غشيم علاوي. ما انت مو كنت تحكي شعر. اي طلعت غير نوع. شنو نوعها؟ البنية مثل الزهرة تنطيها ورود تروح خلاص هاي انتهت. تصير الي. عمي يا بياع الورد. باع الك يا ورد جور يا سمين. تفضلي. الله قد حلوة. والله. شلون؟ ايش بيك؟ ضربتني باقه مال ورد فشت الوجه. صدق تحكي؟ والله كذاب بعد ما مشى على. لا بس اسمع. ما مشى على. عرفت نوعها انا. ما كافي كافي. عرفت نوعها شنو؟ تدري شو راد لها هاي؟ شو راد لها؟ تعال شارك. يا بنية يا بنية يا بنية. ها ايش تريد؟ خليني. ها؟ حبيبي احبك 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 اموت عليك. ايش سويت بقلبي يا اخي؟